سارة كتبت لي شغلة، قالت لي خذ اقرأها، ما رضيت تحكي معي، كانت نايمة. Hello, my name is سارة. شو؟ Honey shampoo, condition. شو بعتي لي على الواتساب؟ اقرأ هون ولا هون ولا شو الوضع؟ انا annoying؟ شو عملت لك انا؟ Okay, but I love him. What do I do? شو؟ His name is غيث مروان. He is very handsome. الله, thank you babe. في شكله في but I said very annoying. رجعت عدتيها يعني عشان تأكيد. I love him so much, but at the same time I hate him. مجنونة. تلخبط مشاعر. حتى بعثت لي هلا طلبات، لازم condition وشامبو ودنيا، وانا مش فاهم شو عم بصير معاها. المهم thank you حبيبي. شو عامل؟ عامل هيك وحامل بالقلم، بالقلم. Shit. Okay، عامل هيك. Okay, very. بعدين نمسح من هون هيك. شوفوا لي، شوفي الاختراع. Okay, my husband is very handsome, very very handsome. طبعا نرجع نمسح هون هون. But I said I love him so much, but at the same. حبيبي، مسحت الكتابة كلها. قلت لي كيف فيني اعمل copy؟ امبلا هلا انت بتشيل كلمة، فيك تعمل لها copy، صح؟ Okay. انت عم تستناني انا اخترع لحالي. Okay، بدنا نعمل copy ل دائرة. وين؟ على الكلمة. هاي. هاي copy، ايوه copy. Okay، paste وين بدك paste. Paste وين ما بدك. Baby، هاي زبطت. الله، تفضلي. No, my name is Sarah. My husband is very, very handsome, but I love him so much, but at the same time I love him. ما في هيك. هل هالمشاعر بتعرف شو عملت؟ شو؟ في هيك. بتعرف وقت انت تطلع تحكي على story، بعدين في ناس بياخدوها وبيحرفوا الكلام؟ ايه، yes. حرفت لي. هاي كانت الفكرة من ال story، ان شاء الله تكونوا اخذتوها.